سبحان الله والحمد لله لا إله الله أكبر الله أكبر لا إله إلا الله الله أكبر الله أكبر ولله الحمد الله أكبر الله أكبر لا إله إلا الله والله أكبر الله أكبر ولله الحمد الله أكبر الله أكبر لا إله إلا الله الله أكبر الله أكبر ولله الحمد الحمد لله الله أكبر الله أكبر لا إله إلا الله الله أكبر الله أكبر ولله الحمد ثلاث ما تهللت وجوه الصائمين وارحم بهذا اليوم المنير الله أكبر الله أكبر لا إله إلا الله الله أكبر الله أكبر ولله الحمد ما خرجوا لصلاة العيد رافعين أصواتهم بالتحميد والتهليل والتكبير الله أكبر الله أكبر لا إله إلا الله والله أكبر الله أكبر ولله الحمد ما أسرعوا إلى طاعة الله وأخرجوا من فضل أموالهم فطرة على اليتيم والمسكين والفقير الله أكبر الله أكبر لا إله إلا الله والله أكبر الله أكبر ولله الحمد الله أكبر كبيرا والحمد الذي لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد سبحان الله والحمد لله لا إله إلا الله والله أكبر ولله الحمد الحمد لله المتجلي برحمته على عباده القريب من أهل محبته ووداته وأشهد أن لا إله إلا الله يغفر الذنوب ويعطي كل سائل ما سأل وأشهد أن سيدنا ونبينا محمدا عبده ورسوله اللهم صل وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين أما بعد فيا عباد الله إن يومكم هذا يوم سرور لمن صحت نيته في صيامه وقيامه ويوم عفو وإحسان لمن عفا عمن هفا وأحسن إلى من أساء وأصلح بين الأمام هذا يوم عيد ولكن العيد في الحقيقة لمن تمسك بالدين هذا يوم الفلاح والنجاح وعيد للأبرار وواعد للفجار يتجلى المولى على مخلصين بمزيد الإنعام ينظر إلى أهل الصدق والوفاء والمودة والمحبة ينظر فيه إلى من تاب وراقب في السر والعلانية وبه ينظر فيه إلى من تغافل عن عيوب الناس وتنبهوا لعيوب نفسه ويغفر فيه من طهر قلبه من الحقد والحسن وتأدب بأداب الإسلام ليس العيد لمن أكل وشبع ولبس الجديد إنما العيد لمن خاف يوم الوعيد فاعتبروا يا أولي الحلم والملام أينما كان معكم في العيد الماضي أفناهم الزمان لا يعودنا في حين وزمان فاعتبروا يا أولي الألباب ولا تسهلوا في أداء صدقة الفطر فإنه كفارة الصوم والأبدان رواه مسلم عن النبي صلى الله عليه وسلم قال من صام رمضان ثم أتبعه ستا من شوال
فكأنما صام الدهر كله ولا تنسوا الموت فإنه قال كل من عليها فان ويبقى وجه ربك ذو الجلال والإكرام. بارك الله لنا ولكم في القرآن العظيم ونفعنا وإياكم بالآيات والذكر الحكيم. إنه تعالى جواد كريم ملك بر رؤوف رحيم. الله أكبر الله أكبر لا إله إلا الله الله أكبر الله أكبر لله الحمد. الله أكبر لا إله إلا الله الله أكبر ولله الحمد. الله أكبر لا إله إلا الله الله أكبر ولله الحمد. الله أكبر لا إله إلا الله الله أكبر ولله الحمد. الحمد لله رب العالمين حمدا يوافي نعمه ويكافي مزيده، والصلاة والسلام على أفضل الأنبياء والمرسلين وعلى آله وصحبه أجمعين. يا أيها المؤمنون اسمعوا وأطيعوا إن الله أمركم بأمر بدأ فيه بنفسه وثنى بملائكته المسبحة لقدسه وثلث بكم أيها المؤمنون من برية جنه وإنسه، فقال تعالى مخبرا وآمرا إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا ونبينا ومولانا محمد وعلى آله وأصحابه، وصل على المؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات، خصوصا على أفضل البشر بعد الأنبياء بالتحقيق خليفة رسول الله صلى الله عليه وسلم سيدنا أبي بكر الصديق، وعلى الزاهد الأواب الناطق بالحق والصواب سيدنا عمر بن الخطاب، وعلى كامل الحياء والإيقاد سيدنا عثمان بن عفان، وعلى أسد الله الغالب سيدنا علي بن أبي طالب، وعلى ولديه السيدين أبي محمد الحسن وأبي عبد الله الحسين، وعلى أمهما فاطمة الزهراء رضي الله تعالى عنها، وعلى عميه الشريفين المكرمين منزهين من الدنس والأرجاس سيدنا حمزة وسيدنا عباس رضي الله تعالى عنهم أجمعين، وعلى تمام العشرة المبشرة صلاة وسلاما دائمين متلازمين إلى يوم الدين، وعلى جميع الصحابة والتابعين، وعلى أزواجه الطاهرات. وقد قال رسول الله صلى الله عليه وسلم مثل أهل بيتي كسفينة نوح من ركبها نجا ومن تخلف عنها غرق. وقال رسول الله صلى الله عليه وسلم خير القرون قرني ثم الذين يلونهم ثم الذين يلونهم، وسلطان ذل الله بالعود من هان سلطان الله بالعود أهانه الله. وأيضا قال صلى الله عليه وسلم أصحابي كالنجوم بأيهم اقتديتم اهتديتم. الله الله في أصحابي لا تتخذوهم غرضا من بعدي، فمن أحبهم فبحبي أحبهم ومن أبغضهم فببغضي أبغضهم. اللهم أعز الإسلام والمسلمين وانجز وعدك وكان حقا علينا نصر المؤمنين. أوصيكم بتقوى الله والسمع والطاعة في السر والعلن، وعليكم بسنتي وسنة الخلفاء الراشدين المهديين، تمسكوا بها وعضوا عليها بالنواجز، ولا يقعد قوم يذكرون الله إلا حفتهم الملائكة وغشيتهم الرحمة، فاذكروا الله يذكركم وادعوه يستجب لكم، ولذكر الله تعالى أعلى وأولى وأعز وأجل وأهم وأتم وأكبر.
الله أكبر الله أكبر لا إله إلا الله الله أكبر ولله الحمد الله أكبر الله